السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ أنا بخير. خلينا نشوف مع بعض النهارده لعبة كده جديدة وشيء كده طرب مننا في الجزئية بتاعة الحسابات. تمام. أنا عندي هنا في الحسابات لما بدخل على العميل وأدخل على الفاتورة ببقى عارف كل فاتورة من الفواتير اللي عندي هي التوتال بتاعها كام، وأقدر أظهر طبعا كمان عارف ديو الفاتورة نفسها أو التوتال الفاتورة نفسها. تمام. فأنا من خلال ده ببقى عارف إجمالي الفاتورة كام والمبلغ المستحق عليها كام وهكذا. تمام؟ شفنا في الفيديو اللي فات إزاي نقدر نطلع توتال البيمنت، التوتال اللي أنا دفعته أو توتال اللي العميل دفعه. أوكي، ببقى عارف اللي دفع قد إيه لو دفع أكتر من دفعة على نفس الفاتورة. ممكن أسيب لكم الفيديو في وصف الفيديو ده، نرجع له في أي وقت. أوكي. طيب اللي إحنا هنشوفه النهاردة لا، أنا عايز أعرف إجمالي العميل عليه كام، إن هو واخد مني أكتر من فاتورة. عايز اعرف. اه ماشي، انا على مستوى الفاتوره عرفت هي عليها كام، مستحق عليها كام. تمام. انما العميل كله على بعضه كعميل في شاشه الفاتوره عليه كام بقى كرتوت الرصيد. طيب ده هشوف ازاي. انا هنا عندي عميل اهو، لطفي ربيع مثلا ككلاينت، وحطيت انا فيلد جديد اسمه توتال بالانس ديو. هو عليه حاليا 35500. لو رحنا هنا على الريبورت وجبنا البارتنر بيجر هنلاقي إن لطفي ربيع عليه 35,500. فده كده اللي هو إيه، إزاي إن إحنا نقدر نظهر فيلد على شاشة الفاتورة بتبين إجمالي توتال الفاتورة، وبرده كمان نقدر نظهره في الليست فيو. أوكي. طيب خلينا نشوف كده هنعمله على داتابيز جديدة أو مختلفة عن اللي إحنا عاملينه عشان نبدأ نشرح كل التفاصيل من البداية. أنا هاجي هنا على شاشة العميل. تمام. وعلى سبيل المثال أنشئ فاتورة مثلا للعميل، أي عميل موجود عندي عشان نشوف التفاصيل ده. أقول مثلا لطفي. تمام. وهعمل سيف. إحنا ما سيفتش على اسم العميل لطفي. وهبيع له باتري أو فتح لي سبلاي سيفنج. وهاجي هنا هبيع له زي مثلا 90 المنتج ده ب 50 قطعة مثلا المبلغ ده. وعرفنا كده ايه التفاصيل. فعملت هنا كومبير. طبعا انا عارف ان التوتال ديو موجود هنا هو ده. شفنا هنا التوتال بيمنت برضو لو هو دفع اي شيء. طيب انا عاوز اجي اضيف فيلد اسمه التوتال بالانس ديو، مبلغ المستحق الاجمالي المستحق على العميل دوت. اضيف هنا فيلد جديد من نوع ريليتد فيلد، ان عايز اجيب معلومه من شاشه العميل. ان احنا لو رحنا على شاشة العميل كده هلاقي إن فيرجن 18 بقى فيه على شاشة العميل توتال الكاستمر بالانس أو التوتال ريسيفبل بالانس أو التوتال ديو بالانس على شاشة العميل نفسه. هنروح كده هنا على العميل وعندنا ليست فيو وفتحنا كده ظهرنا هنا. هنلاقي عندنا في توتال ديو، توتال اوفر ديو كمان. تمام. يعني عشان لو في أي مبالغ مستحقة متأخرة وبرضه نشوفها نقدر نظهرها هي كمان. اوكي. فادي مثلا لطفي ربيع عليه 18 اهو، ما فيش ديو متاخر. ده عليه 16 ما فيهوش ديو متاخر. فهنا برضو دي ايه كمعلومه اضافيه نقدر نعملها. طيب انا عايز اجيب الفيلد ده يظهر معايا الشاشه بتاعت الفاتوره ريليتد ب. اول حاجه هجيب اختار من نوع فيلد من نوع ريليتد. بعد كده احط بارتنر. تمام. واختار من جوه البارتنر فهضغط على السهم ده. تمام. وبعد كده هختار، بعد ما اخترت البارتنر ده هحط التوتال. مش عايز تراجع. تمام. ادي توتال فيو واقول له هنا كونفيرم.
هيطلب مني آه، ان انا اسمي الفيلد طبعا عشان هو بياخد اسم كده غريب شويه. هقول له ايه توتال بالانس ديو. تمام، واعمل ايه سيف. آه يسيف معايا التوتال بتاعي، وهقفل كده الاستوديو. الاقي ان السيستم جاب لي المبلغ المستحق على العميل دوت. انا هو جايبه هنا 18 علشان اوريدي هي مش عليه غير هي الفاتوره بس. لو عملنا فاتوره تانيه، عملت دبليكيت من الفاتوره دي، واخد كميه مختلفه مثلا، ده بسعر مختلف مثلا. وعملت هنا سيف وكونفيرم، وانا الاقي ان بعد الكونفيرم المبلغ بيتغير. ايه، سيفنا على توتال التوتال. جاب لي هنا الايه التوتال بتاعه. طبعا ما سيفناش على ان اسم الفيلد يبقى توتال بالانس ديو. نرجع هنا كده نغيره، و آه، كتبناها في مكان مختلف. مش هي المفروض في الليبل هنا توتال بالانس ديو، ونسيف عشان يظهر معانا. فانا كده عرفت ايه التوتال اللي على العميل ده كام، وليس الاجمالي فقط اللي على الفاتوره دي. تمام، هو هنا بيبقى مديني اماونت ديو على الفاتوره فقط، وهنا بيبقى مديني توتال ديو على اجمالي المستحق على العميل كله. طبعا لو انا عملت باي دفع للفاتوره دي، وقلت مثلا زي هدفع 4000 منها، وهعمل هنا كده كرييت بيمنت، هتنزل معايا هنا الايه ال 28 توتال بالانس بقى. كمان معانا التوتال بيمنت، كل ما بندفع يجمع لي هنا انت دفعت قد ايه على مستوى الفاتوره دي. شفناها في الفيديو اللي فات، نقدر نرجع ليها ونشوف ازاي قدرنا نحل المشاكل بتاعتها مع شات جي بي تي. وممكن اسيب لكم لينك الفيديو، وصف الفيديو ده. تمام، احنا عرفنا هنا بال10 ده التوتال بالانس بتاعي بعد كل ما بخصم، بيديني هنا ايه التوتال بتاعي. طب عايز اظهر بقى دوت على شاشه انفويسز، يعني كده قصاد كل فاتورة أبقى عارف إن العميل إيه مستحق كام. أنا أجي هنا أضيف فيلد جديد. تمام، وأجي هنا كده على الإكزيستنج فيلد، طالما هو موجود في الفورم فيو جوه الفاتورة نقدر نظهره في الإكزيستنج فيلد بدل ما نعمل ريليتد جديد. تمام، هقول توتال، هنلاقي الفيلد اللي إحنا عاملينه تحت توتال بالانس ديو، أحطه هنا. تمام، وأقدر أشوفه بالشكل اللي احنا اتفقنا عليه. طبعا هيبقى جاي لي على مستوى كل فاتوره للعميل، يبقى عارف ان التوتال بتاعه كام. انا عملت هنا جروب باي بارتنر، اقدر اشوف العميل ده ليه كام حاليا، والفواتير بتاعته هي التوتال بتاعها كام، والتوتال المدفوع منها كام، والتوتال المستحق عليه كام، وانا على شاشه الفاتوره. طبعا في كمان ملاحظه او يعني تبس كده ممكن نضيفها في الفيديو بتاعنا، ان احنا ممكن نضيف التوتال ديو ده او التوتال اللي هو توتال بالانس ديو يظهر معانا في ال في الطباعه بتاعت الفاتوره نفسها. تمام، لو انا جيت فتحت كده هنا الاستوديو، الاقي في حاجه عندي هنا اسمها ريبورتس. ادخل عليها اقول له هات لي البي دي اف without payment. ممكن ادخل عليها كده هنا وانزل تحت شويه، واجي اضيف تحت هي الموجودة هنا معايا. ممكن أضيفها في أي مكان تاني، أضيف لي فيلد، والفيلد ده هيكون فيلد، وهاخد توتال. تمام، أدو توتال بالانس، وأقول له insert. تمام، وأعمل سيف.
بعد كده أروح أطبع الفاتورة. طبعا محتاج إن أنا أكتب قبل كلمة دي توتال بالانس. وأعمل كده هنا إيه سيف. بعد كده ممكن أقول له سيت سيت ريبورت على أساس الوضع اللي كان عندي الأساسي، أو إن أنا أقول له برنت بريفيو من هنا بدل ما أطبع الفاتورة نفسها. تمام، تنزل معايا كده هنا كده بي دي إف، وأقدر أشوف توتال بالانس فيو بتاعي ينزل معايا على الفاتورة. أو الفاتورة دي ب 14، بس التوتال بالانس اللي عليك يا فندم 22. اوكي. فدي كده ازاي نقدر ان احنا نضيف التوتال بالانس على شاشة العميل، وكمان نضيفها في الطباعة لو احنا حابين نبعت له الفاتورة بإجمالي المستحق على العميل في الطباعة. ده كده كان الفيديو بتاعنا النهارده، واستنونا في فيديوهات تانية جديدة في تيبس اند تريكس كده. وما تنسوش الاشتراك في القناة وتعملوا سبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد. شكرا، سلام عليكم.